بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد لابارتي من لي طرافو دانفونتير اللي هي لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون هو الدرس الاول اللي كتبداو به في البروغرام ديالكم في لي طرافو دانفونتير بعد ما كتساليو في لي زوبيراسيون كورون. الوغ نعرفوا شنو هما لي زامورتيسمون وشنو هما لي طرافو دانفونتير. لي طرافو دانفونتير هما انسومبل دي كالكول كديرهم لا سوسيتي في فان داني، بمعنى خصها تقاد لا سيتياسيون ديال لو باتريمون ديالها كله. فاش كنقول لا لو باتريمون ديالها بمعنى لاكتيف والباسيف ديالها. غادي نشوفوا اول حاجه غنشوفوا لي زامورتيسمون. L'amortissement correspondant à la perte de la valeur jugée irréversible en raison du temps. شنو هو l'amortissement en général؟ هو la dépréciation de la valeur ديال les éléments عند la société surtout l'actif. l'actif كيفقد القيمه ديالو مع الوقت. مجموعه الاسباب، كاينه لا تكنولوجي فاش كديفلوبا الوقت لي زيليمون اللي كتكون عندك في لا سوسيتي كيفقدوا القيمه ديالهم، ولا لي ماشين اللي عندك ولا اي ايموبيليزيون عندك مع الوقت كيفقد لا فالور ديالو ا ريزون ديال ليوتيليزاسيون ديالو. فاش كنقول لك لامورتيسمون اوتوماتيكمون كنمشي للبلان كونطابل كتفتح ليا الطابلو ديال لاكتيف ايموبيليزي فيه لي زيموبيلي كوربوريل، قبل كاين اون نون فالور كوربوريل انكوربوريل او فينانسي. كيتعرضوا لي زامورتيسمون كاملين صوف لي زيليمون اللي غنقولهم لك دابا، les fonds commerciaux, les terrains et immobilisation financière. فاش شفنا التعريف قلنا la perte de la valeur jugée irréversible. شنو irréversible؟ بمعنى فاش كيفقد القيمه ديالو ما كترجعش ليه. مثلا الا خديتي واحد ليموبيليزاسيون ولا واحد الطوموبيله خدمتي بها مع الوقت كتفقد القيمه، ما غاديش تجي واحد الوقت تقول لك راه رجعت ليها القيمه ديالها. فاش كنهضروا على لي زامورتيسمون امورتيسابل بحال لو فون كوميرسيال، لو تيران اي لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. لو فون كوميرسيال بحال الرواج ديال المحل عنده دي بوسيبيليتي ديفيرون، يا اما يكون مروج مزيان يفقد القيمه ديال الرواج ديالو انسي دي سويت. عطينا تعريف اللي هو مبسط على لو فون كوميرسيال. لو تيران هو واحد الارض كنعرفوا عليها العقار مثلا ان تيران عندك تقدر تزاد ليه القيمه تقدر تنقص على حسب، بمعنى بواحد لا مانيير نو ايريفيرسيبل كترجع ليه القيمه. لي موبيليزاسيون فينانسيير كنعطيو لي زيكزامبل بلي زاكسيون بالاسهم، طلع القيمه ديال الاكسيون ولا هبط. فاش كنقولوا طلعت القيمه ولا هبطت بمعنى نو امورتيسابل. قلنا لي زامورتيسمون كيطراو على لي زيليمون اللي هما نو ايريفيرسيبل ما كترجعش ليهم القيمه ديالهم. الوغ لي زيليمون اللي خصنا نعرفوهم في الدرس ديال لامورتيسمون هي لا فالور دونطري ديال داك ليليمون اللي غنخدموا عليه لي موبيليزاسيون اللي غنخدموا عليه لامورتيسمون. هي لا فالور دونطري بشحال ولا كيتسمى لو كو داكيزيسيون، بشحال تقام علينا داك لي موبيليزاسيون اللي دخلنا لا سوسيتي، بشحال كيتقام علينا بهاد لي زيليمون. كيكون لو بري داشا نيت دي ريدكسيون اي لي تو ريكوبيرابل، بمعنى ولا لي تاكس ريكوبيرابل تي في باغ اكزومبل ولا لا دوان على حسب كي داير ليليمون اللي شرينا، خالي من تخفيضات نيت دو ريدكسيون، شارج لي au prix d'achat, les droits de douane et les taxes non récupérables, charges accessoires d'achat, transport, les frais de transitaire, assurance sur le transport, les frais de réception. أي حاجة داخلة في la valeur ديال l'immobilisation كتدخل في le coût d'acquisition من غير les taxes. Les impôts ما كيدخلوش في le coût d'acquisition. Les bases de calcul d'amortissement باش نحسبوا les amortissements خصنا نرد البال مع جوج حوايج هما الاولين. لا durée de vie probable نوتي بتيت ان. لا durée de vie هي فاش كتشري لي موبيليزاسيون كتقول لك لا فيسكاليتي ها هي لا durée de vie ديالو، شحال ممكن يدوز عندك في لا سوسيتي ولا شحال ممكن تقدر تحسب عليه لي زامورتيسمون اون جينيرال. لو تو دامورتيسمون نوتي بتي كاين اللي كيسميه تي سي ولا تي اكس على حسب اللي كالكولي اون فونكسيون دو لا durée de vie. لا durée de vie اللي ديجا مونسيونينها بان. عندنا جوج حالات كنحسبوا به، الا اما نحسبوا بلي زاني كنقولوا 100 سور لا بتيت ان، 100 على 5 سنين، 100 على 3 سنين، 100 على 7 سنين على حسب لا دوري دو في ديالو، و 1200 سور لا بتيت ان بلي موا. الا كان بلي موا كنديروا 1200 مقسومه على ان بلي موا. الو فاش كنقول لك لامورتيسمون ولا كتحط قدامك لا سيري كنقول لك لامورتيسمون كاينين دو ميثود كنحسبوا بهم، يا اما كونستون يا اما ديغريسيف. باغ اكزومبل نعطي واحد ليكزومبل اللي هو سامبل على لامورتيسمون نقربوا المفاهيم شويه وديك الساعه نشوفوا البراتيك. مثلا عطيتك 10000 درهم قلت لك صرفها في 10 ايام،
غادي تقول لي سيتادير كل نهار غادي نصرف 1000 درهم، بمعنى ما غاديش دوز ديك 10 ايام حتى تصرف ديك 10000 ديال الدرهم، غادي تصرفها بأون مانيير كونستون. سي كلير. وديغريسيف لا، نقول لك شوف هاك 10000 درهم صرفها بمانيير ديفيرون، بمعنى انت تقدر النهار الاول غادي تصرف 7000 درهم، الغد لي غادي تصرف 2000 درهم، هادشي دي سوي حتى كتكمل ديك 10000 درهم. فان دو كونط انك توتالمون كتكونسومي ديك لا فالور فواحد لا دوغي اللي هي فيكس، اللي هي 10 ايام باغ اكزومبل. ونحنا فاش كنهضروا على زامورتيسمون كنهضروا على لي زيموبيليزاسيون واحد لا دوغي اللي هي اكثر من سنه. الوغ فاش كتحط لك لا سيري وقلت لك حسب لي لي زامورتيسمون، لا كيسيون اللي كتسول راسك هي الاولى شنو مطلوب مني، واش لو كونستون ولا ديغريسيف؟ علاش؟ باش تحسب ليا لي دوتاسيون. لي دوتاسيون كيختلف طريقه الحساب ديالهم بين لو كونستون و ديغريسيف. شنو هي لا دوتاسيون؟ لا دوتاسيون سي لا ديبريسياسيون، شحال فقد القيمه اللي فقد هاد لي موبيليزاسيون في اون اني. حيت حنا لي طرافو دانفونتير قلنا كنحسبهم في الاخر العام، في الاخر العام كنشوف واحد ليليمون عندي انا في لا كونطابيلتي شحال فقد ولا بشحال نقصر القيمه ديالو، كتسمى اون دوتاسيون. فاش كنقول لك حسب لها دوتاسيون، الا قال لي حسب ليها بلو كونستون كنحسبها بهذه العلاقه. لا دوتاسيون سي لا فالور دونطري اللي هضرنا عليها في الاول فوا لو تو كونستون اللي هو 100 sur la petite n fois m sur 12، بمعنى شحال اوتيليزينا هاد لي موبيليزاسيون في ديك لاني. ولا قلت لك ديغريسيف، لا دوتاسيون ما يمكنش تحسبها بالعلاقه الاولى، ضروري دير واحد لو طابلو كيتسمى لو بلان دامورتيسمون ديغريسيف اللي غادي نشوفوه في لا فيديو الثانيه ان شاء الله. Les conditions pour calculer la dotation هي la valeur d'entrée خصها تكون hors taxe خاليه من الضرائب، و لو تو كونستون كيف ما قلنا سي 100 sur la petite n ولا 1200 على n بلي موا. كاينه واحد لا غومارك امتى كنبداو لو كالكول d'amortissement في لي موبيليزاسيون. قال لك partir du premier jour du mois d'acquisition ou de production des biens ou le mois de la mise en service. بمعنى يقدر لي موبيليزاسيون تشري مثلا في شهر 4 مثلا وما تستعملو حتى شهر 7، بمعنى ما غاديش تاخذ انت لو كالكول، ما غاديش تحسبو انت من شهر 4، غادي تسنى حتى شهر 7 حيت هو لا ميزون سيرفيس يلا بديتي كتستعملو. لا تردوا ليها البال في لي زيكزيرسيس ديالكم. ناخذ واحد ليكزامبل. قال لك لونتربريز اميتا اكي لو 2/10/2015 une voiture XM au prix TTC de 120 000 dirhams, TVA 20%, le règlement a effectué par chèque bancaire. La durée de vie probable de cette machine est 5 ans. L'entreprise pratique l'amortissement constant. Alors, غادي نشوف معكم هو l'opération d'acquisition. القاعدة كتقول لك pour enregistrer واحد l'opération d'acquisition ديال l'immobilisation كان ديبيتي لي موبيليزاسيون، واش ماتيريال دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك، ماتيريال اوتياج، انستالاسيون تكنيك، اي حاجه كنحطها في الديبي داكشي اللي شريت، وكنزيد عليها في الديبي تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون حيت لا كلاس 2 سي لي موبيليزاسيون، وكنكريديتي لو مود دو بايمون يا اما لا بونك يا اما فورنيسور ديموبيليزاسيون يا اما ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. هادشي شتوه في لي زوبيراسيون كورون. لي مونطون كيكونوا على هاد الشكل اور تاكس TVA TTC. باغ اكزومبل في هاد ليكزومبل دابا اللي عندنا هنايا شرينا اون فواتور لو كونت ديال لي موبيليزاسيون هي ماتيريال دو ترونسبور، كان ديبيتي معها TVA ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون، وباش خلصناها باغ شيك بانكير درنا هنا لا بونك. 120,000 درهم خصني نحولها لأور تاكس، كنقسموها على 1 زائد لو طو دو لا TVA، 1 زائد 20% هي 1.2. إلا قسمناها غادي نلقاو 100,000 باش نحسبو لا TVA كنضربوها في 20% هي 20,000، و تي تي سي هو 120,000 درهم. هادي سي لوبيراسيون داكيزيسيون. فاش كنسالي غادي نشوف معكم دابا لي دوتاسيون كيفاش كنكالكولي لي دوتاسيون. حنا شرينا لا ماشين في 2015، كنشوف لي كيسيون اللي عطاني في ليكزيرسيس اش من دوتاسيون بغاو. اول حاجه باش نحسب لي دوتاسيون قلنا خصني نعرف شحال هي لا دوغي دو في. لا دوغي دو في هي 5 سنين. عندك جوج حالات، يا اما تحطها بلي زاني يا اما تحطها بلي موا. 5 سنين بغيناها بلي موا كنديرو 5 في 12 باش نردوها لي موا عطاتنا 60. ثاني حاجه لو تو كونستون هي 100 sur la petite n اللي هي 100 sur 5 هي 20% هي 0.2. كنشوف لا دوتاسيون ديال 2015 الا قال لك
وكتشوف ديك الساعات لي كيسيون اللي عندك في ليكزيرسيس اش من عام بغاو. حنا غادي نديروهم كاملين. مثلا بغاو 2015 كنقولوا لا فالور دونطري فوا لو تو فوا ام سور 12. 100,000 هي لا فالور دونطري، لوطو 20% و ام سور 12 شحال دوز عندي في 2015. شريناه في شهر 10. حنا لي طرافو دانفونتير كنديروهم في الاخر العام، بمعنى 10 11 12 3 موا 3 على 12 عطاتني 5000. باغ اكزومبل طلبوا منا 2016 100,000 فوا 20% فوا 12 سور 12. علاش؟ حيت دوز عندي 2016 كاملها، حيت انا شريته في 2015 ودوز معايا 2016 كلها. 2017 لا ميم شوز. امتى كتبدل ديك ام سور 12؟ الا كان توتالمون امورتي، ولا يلاه شريناه بحال 2015، ولا الا بعناه. في هاد الحاله ما كاينش البيع، ما بعنا والو. شرينا في 2015 دوز عندي 3 شهور فيها، وبقى عندي 2019 2020 ولا لي موبيليزم توتالمون امورتي. ردوا معايا البال. شوف دوز عندي هنا 3 12 الا جمعنا لي زاني بربعه 48 49 50 51. شحال بقى ليه؟ ويوصل ليا 60 شهر اللي حسبنا. بقات ليه 6 شهور ما يمكنش يفوتها. داكشي علاش درنا 9 على 12، بمعنى ديك 12 على 12 امتى كتبدل. بحال هنايا لوكا الا كانت لاكيزيسيون، ولا الا كانت توتالمون امورتي بحال هاد الحاله، ولا الا كانت سيسيون. مازال ما كايناش عندي سيسيون هنايا. حنا ديك الساعه كتشوف اش ليكزيرسيس فاش خدام انت اش من عام بالضبط. هاد لي دوطاسيون نقدر نجيبهم واحد لو طابلو كيتسمى لو طابلو دامورتيسمون كونستون، كيكونوا فيه لي زاني مستفين هكايا. لي فالور دونطري كتبقى هي ما كتبدلش. لانويتي نفس لا ميثود باش حسبنا لي دوطاسيون. كيجي لو كوميل دامورتيسمون. لو كوميل دامورتيسمون كيتحسب بهاد الحاله 5000 بشحال تامورتا من نهار شرينا. حنا يلاه شريناه 2015 تامورتا ب 5000. العام الثاني هو 5000 زائد 20000 عطاتني 25000. ها هو كيتكوميلا كيتجمع. الوغ جمعنا 25000 زدنا عليهم 20000. لا دوطاسيون ديال 2017 غتولي 45000، نزيدو ليها 20000 65 انسي دو سويت. اشنو طرالي في الاخر العام توتالمون امورتي. ليكواسيون الثانيه اللي خصني نعرفها هي لا في ان ا. شنو هي لا في ان ا؟ سي لا فالور دونطري موا لو كومول دامورتيسمون. شحال بقات عنده، شحال لا فالور ديالو في العام فاش ولا توتالمون امورتي. الوغ مثلا في العام الاول نون با توتالمون امورتي 100,000 ناقص 5000 عطينا 95. 100,000 مثلا في 2017 ناقص 45 55 انسي دي سويت. العام الاخر ولا توتالمون امورتي عطاني زيرو. العلاقه الاخرى اللي خصني نعرف لو كومول دامورتيسمون. هاد لو كومول دامورتيسمون الا ما كانش عندي لو طابلو دامورتيسمون بحال هكايا كيفاش غادي نحسبوها؟ غنحسبوها بهذه الطريقه. ردوا معايا البال. مثلا طلبوا منا لو كومول دامورتيسمون ديال 2019 هذا 85,000. نعتبروا له ما عندناش هذا لو طابلو. كي غادي نحسبوه؟ غادي نديروا لا فالور دونطري فوا 20% لو طو دامورتيسمون كونستون فوا غران سور 12. غران هي لو كومول ديال لا ديوري. هنا كنحسبوا لو كومول ديال لي دوطاسيون، هنا كنحسبوا لو كومول ديال لا ديوري من نهار شريناه. الوغ ان شريناه في 2015 ياك، وبغينا حنا في 2019. شحال دوز عندنا؟ قلنا في 2015 3 حيت شرينا في شهر 10 11 12. العمال الاخرى دوز عندي 12 وبغينا حنا ديال الاخر ديال 2019. الوغ الا جمعنا التوتال غادي نلقاو ان لا غران هي 51. الوغ لو كومول دامورتيسمون هي 100,000 فوا 20% فوا 51 سور 12 85 اللي هي هادي نيت اللي كاينه في لو طابلو. بمعنى لو كومول دامورتيسمون يا اما نجيبوه من هاد لو طابلو يا اما نحسبوه. خصني نعرف لي دو ميثود بجوج. دابا غادي نشوف معكم لا بالونس افون انفونتير. لا بالونس افون انفونتير في لي زامورتيسمون كتكون على هذا الشكل. مثلا كتشوف لي موبيليزاسيون اللي خدام عندي عليه نتايا كيكون هنا بلا فالور دونطري. مثلا في هذا لوكا خدامين على ماتيريال دو ترونسبور، خصني نحط لا فالور دونطري. هنا امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور كيكون في لو كريدي، وين كيكون فيه اش لو كومول ديال العام اللي فات. سمعوني مزيان، لو كومول ديال العام اللي فات. علاش؟ حيت افون انفونتير بمعنى افون دو كالكولي لي دوطاسيون ديال 2019 مازال ما حسبناهمش. بمعنى واش لو كومول غادي يدخل فيه 2018 2019؟ لا، غادي يدخل فيه غير 2018.
Alors, نعطي l'exemple. La valeur d'entrée 100 000. شحال هو le cumul d'amortissement N-1. Le cumul ديال N-1 في هذه الحالة هو 2018. كنمشي لو طابلو شحال هو 65000 ولا كنحسبها بلا فاصون اللي وريتكم ديك الساعه 65000 كتكون من لو طابلو ولا غادي ديروا لا فالور دونطري فوا لو طو فوا لا دوري توتال. كيفاش كنتقل من لا بالونس افون انفونتير لواحد لا بالونس ابري انفونتير؟ الوغ هي لا بالونس افون انفونتير هو لانفونتير غادي نديرو في التحت ديالها كيتسمى لا دوتاسيون ديكزيرسيس ندوزها في الجورنال. كان ديبيتي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اج ماتيريال دو ترونسبور. الا مشيتو لو بلان كونطابل تلقاه تابع لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. وكان كريديتي لو كونط اللي كاينه في الكريدي في لا بالونس امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور حيت هو علاش خدام. دابا كنحط لا ديبريسياسيون ديالو في 2019. فاش حسبنا لا دوتاسيون شحال لقينا 20000 هي اللي حسبناها في لي دوتاسيون ديال 2019. مزيان. كيفاش غادي ننتقل دابا لا بالونس ابري انفونتير؟ عندي لا بالونس افون انفونتير عندي لانفونتير بغيت دابا لا بالونس ابري انفونتير. كنحط ديما لا فالور دونطري وكنحط لو كوميل دامورتيسمون ديال 2019 ولا كندير 65000 افون انفونتير بلس لانفونتير اللي هو 20000 وكنحطو في لا بالونس ابري انفونتير اللي هو 85000. هذه هي لا بالونس ابري انفونتير. الوغ في هاد لا فيديو شنو شفنا معكم؟ شفت معكم لوبيراسيون داكيزيسيون، شفت معكم لو طابلو دامورتيسمون كونستون، شفنا لي بارامتر ديال لامورتيسمون اون جينيرال، شفنا لا بالونس افون انفونتير لا بالونس ابري انفونتير. في لا فيديو الثانيه ان شاء الله غادي نشوفوا لامورتيسمون ديغريسيف ونحاول نخدم عليه شي حوايج اخرين ان شاء الله. الوغ اسال الله العظيم ان يوفقني واياكم لما يحب ويرضاه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Audio Jungle.